اليوم الصباح في سوسة تمكنت وحدات من الأمن العمومي من إلقاء القبض على قيس بن علي بعد bien sûr التشاور مع النيابة العمومية، وهو كما تعرفوا مطلوب العدالة. تم إلقاء القبض عليه صباح اليوم في سوسة. ما نجموش نعرفوا المكان وين بالضبط في سوسة؟ على حسب المعطيات اللي عندي ذلك في حمام سوسه، في احد المنازل في حمام سوسه. كما قلت لك تم التنسيق مع النيابة العمومية وظهر لي تم القاء القبض عليه في المنزل هذا. هذه المعطيات اللي عندي، من التاكيد وانه تم صباح اليوم القاء القبض على قيس بن علي المطلوب للعداله. سي خالد، هو خرجت معلومات في السابق تقول انه قيس بن علي كان خارج التراب التونسي في السابق. ما نعرفش، ما خرجتش من عندنا احنا كوزارة الداخليه. انا نعطيك في موقف معناتها خبر رسمي، تاكيد لخبر القاء القبض على المدعو قيس بن علي صباح اليوم بسوسه من قبل وحدات الامن العمومي.